اهلا وسهلا بيكم في قناة يويو كروشيه. فيديو النهاردة هنشتغل مع بعض كوفية جميلة شتوية بخطوات واضحة جدا وسهلة للمبتدئين باستخدام لونين من الخيط. الكوفية غرزتها بسيطة جدا ونتيجتها ممتازة، ولا بتاخد وقت ولا مجهود، وخطيرة في اللبس. يلا بينا نبدأ تفاصيل العمل والخيوط المستخدمة، وأتمنى فيديو النهاردة يكون مفيد للتعلم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، مشاركة مع أصحابكم، واشتراك بالقناة علشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا نبدأ ونشوف تفاصيل العمل. بالنسبة لي طول الكوفية 1.5 متر، والعرض 15 سنتي. كمية الخيط المستخدمة على الميزان 125 جرام. بالنسبة لي الخيط المستخدم هستخدم خيوط صوف من ماركة اسبيشيال. الخيط ده خيط فتلته متوسطة السمك، وهشتغل مع الخيوط دي بإبرة كروشيه مقاس 4 مليمتر. أول حاجة هبدأ أمسك طرف الخيط وهشتغل عقدة البداية. بعد كده هبدأ بعدد سلاسل يكون عدد زوجي، تمام؟ فهبدأ أشتغل سلسلة 2 3 4 5 6 7 8 لحد لما بوصل للعرض اللي أنا محتاجاه. بدأت كمثال ب26 غرزة سلسلة، وده عدد زوجي من السلاسل أو عدد بيقبل القسمة على الاتنين. بعد كده أول سطر هشتغل بغرزة الحشو، فهبدأ أفوت سلسلة وبدخل في السلسلة اللي بعدها وبسحب الخيط وبشتغل حشو. بروح على السلسلة اللي وراها بدخل فيها وبسحب وبشتغل حشو. السلسلة اللي بعدها بدخل فيها وبسحب الخيط وبشتغل حشو. السلسلة اللي وراها بدخل وبسحب وبشتغل حشو، وهكذا كل سلسلة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل بغرزة الحشو لحد نهاية الدور. وصلت لنهاية الدور، وكده عدد غرز الحشو 25 غرزة، نتيجة ان احنا بدأنا ب26 سلسلة، تمام؟ بعد كده ببدأ ارتفع سلسلة، بضير الشغل الناحية التانية. سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في اول غرزة وبشتغل فيها حشو. الغرزة اللي بعدها حشو، الغرزة اللي وراها حشو، وكل غرزة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل بغرزة الحشو بالشكل ده لحد لما بوصل لنهاية الدور. فضلت ماشية بغرزة الحشو، وصلت لنهاية الدور، واخر غرزة حشو معايا هشتغلها، ولكن انا عشان هغير اللون فهشتغلها غير مكتملة. فهدخل كده تحت الضلعين وبسحب الخيط كده، عندي حلقتين على الإبرة. هبدأ أجيب اللون الجديد وبسحبه وبطلع بيه من الحلقتين بالشكل ده. أنا كده كملت آخر غرزة وغيرت اللون في نفس الوقت، تمام؟ هبدأ أرتفع سلسلة واحدة وبضير الشغل الناحية التانية. سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة وبشتغل فيها حشو. ببدأ كده أظبط طرفين الخيط، أنا مش بقص الخيط، يعني الخيط ده البيج ده مش هقصه، تمام؟ بعد كده الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها حشو، الغرزة اللي وراها حشو، واللي بعدها حشو، وهفضل مكملة بغرزة الحشو بالشكل ده لحد لما بوصل لنهاية الدور. وصلت وكملت، وصلت لنهاية الدور، واخر غرزة بدخل فيها
وبشتغل حشو. بعد كده برتفع سلسلة، بدير الشغل الناحية التانية، وببدأ دي سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة وبشتغل فيها حشو. الغرزة اللي بعدها حشو، الغرزة اللي وراها حشو، وهكذا كل غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزة حشو بالشكل ده لحد نهاية الدور. فضلت ماشية ومكملة، وصلت لنهاية الدور، واخر غرزة معانا هبدأ ادخل فيها وهشتغل غرزة حشو غير مكتملة. هبدأ اسحب الخيط، وهبدأ انا كده عندي لفتين، هسيب بقى الخيط ده وهبدأ اخد الخيط اللي باللون البيج او الكاكاوي، وهبدأ اسحبه واطلع بيه من الحلقتين بالشكل ده كده. انا كده اشتغلت اخر غرزة حشو وغيرت اللون في نفس الوقت. بعد كده هبدأ ارتفع سلسلة، هضير الشغل بتاعي الناحية التانية، وسلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في اول غرزة معايا وبشتغل حشو. تمام. بعد كده ببدأ اشتغل غرزة حشو عميقة، ولكن انا بشتغلها، شايفين الغرزة اللي بعدها دي مش باجي جنبها ولا الغرزة اللي تحتها، انا بشتغل بالغرزة اللي في السطر رقم 3 هنا، في السطر اللي باللون البيج او باللون الكاكاوي. تمام. فبدخل هنا، يبقى بفوت دي مش بشتغل فيها ولا اللي تحتها، ولكن بدخل هنا، بدخل وبسحب خيط بالشكل ده وبرتفع بيه، وبعد كده بطلع من حلقتين. انا كده اشتغلت غرزة حشو عميقة. بعد كده بروح على الغرزة اللي وراها، بدخل فيها وبشتغل حشو. الغرزة اللي بعدها بشتغل غرزة حشو عميقة، مش بدخل هنا ولا اللي تحتها، لا بدخل في اللي تحتها دي، بدخل كده وبسحب وبلف وبطلع من حلقتين بالشكل ده. بعد كده الغرزة اللي وراها بدخل فيها وبشتغل حشو. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو عميقة، مش بشتغل هنا ولا هنا، ولكن بشتغل في السطر اللي تحت، بدخل وبسحب الخيط وبطلع بيه بالشكل ده، وبلف وبطلع من حلقتين، منتهى السهولة. بعد كده بروح على الغرزة اللي وراها وبشتغل حشو. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو عميقة، مش بدخل هنا ولا هنا، ولكن بدخل في السطر الثالث، بسحب وبطلع من حلقتين، وهكذا بروح على الغرزة اللي بعدها بشتغل حشو. الغرزة اللي وراها غرزة حشو عميقة، مش بشتغل هنا ولا هنا، ولكن بشتغل في السطر اللي تحت التالت بالشكل ده كده، السطر التالت من تحت، وهيبقى تاني سطر بغرزة باللون البيج بالشكل ده كده، وبكمل بنفس الطريقة دي لحد لما بوصل لنهاية الدور. انا كده كملت وصلت لنهاية الدور. وبعد كده اخر حاجة هنا اشتغلتها غرزة حشو عادية، واتبقالي غرزتين، فانا هبدأ اشتغل غرزة حشو عميقة، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين، واخر غرزة معايا بدخل فيها وبشتغل حشو. يبقى انا نهيت الدور بغرزة حشو زي ما بدأت الدور بغرزة حشو بالشكل ده. هنبدأ السطر اللي بعد كده، برتفع سلسلة، بضير الشغل الناحية التانية، سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبشتغل السطر كله بغرزة الحشو. بروح عند اول غرزة وبشتغل حشو، الغرزة اللي وراها حشو، الغرزة اللي بعدها حشو، وبكمل
بنفس الطريقة السطر كله بغرزة الحشو بالشكل ده. ودي الأماكن اللي أنا ببدأ أشتغل فيها وبكمل لحد نهاية الدور. فضلت ماشية ومكملة بغرزة الحشو بالشكل ده كده، وصلت لي آخر غرزة، فهبدأ أغير اللون وهشتغل غرزة الحشو الأخيرة غير مكتملة. فبدخل كده وبسحب الخيط كده، عندي حلقتين على الإبرة، ببدأ أجيب الطرف اللي باللون اللبني وبسحبه وبطلع بيه من الحلقتين بالشكل ده. تمام، أنا كده اشتغلت آخر غرزة حشو وغيرت اللون، وببدأ أرتفع سلسلة وبضير الشغل بتاعي الجهة التانية بالشكل ده. سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة وبشتغل حشو. تمام، الغرزة اللي وراها بدخل وبشتغل حشو، الغرزة اللي بعدها بشتغل حشو، وهكذا كل غرزة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل بغرزة الحشو لحد لما بوصل لنهاية الدور. كملت وصلت لنهاية الدور، وآخر غرزة بدخل فيها وبشتغل حشو. بعد كده برتفع سلسلة واحدة وبضير الشغل الناحية التانية. السلسلة اللي برتفع بيها مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة معايا وبشتغل فيها حشو. الغرزة اللي وراها حشو، الغرزة اللي بعدها حشو، وبكمل السطر كله بغرزة الحشو بالشكل ده لحد لما بوصل لنهاية الدور. فضلت ماشية ومكملة، وصلت لنهاية الدور، واخر غرزة معايا بدخل فيها وببدأ ان انا اغير اللون. فهسحب الخيط وكده عندي حلقتين، بروح على اللون التاني وبسحبه وبطلع بيه. فانا كده اشتغلت اخر غرزة حشو وغيرت اللون بالشكل ده. هبدأ ارتفع سلسلة وهضير الشغل الناحية التانية، وطبعا احنا سلسلة الارتفاع مش بنيجي جنبها. تمام، هدخل في اول غرزة وهشتغل فيها حشو. بعد كده هبدأ اشتغل بغرزة الحشو العميقة. انا عندي هنا غرزة اهي بتجاهلها، والغرزة اللي بعدها اللي تحتها، وهروح على الغرزة اللي هي فوق حرف الفي ده. تمام، اللي هي فوق غرزة الحشو العميقة. هنا بدخل وبسحب الخيط وبشتغل غرزة حشو عميقة بالشكل ده. بعد كده الغرزة اللي وراها غرزة حشو عادية، الغرزة اللي بعدها مش بشتغل هنا ولا هنا، أنا بشتغل تحتها في السطر ده فوق على طول اللي هو غرزة الحشو العميقة. فبدخل وبسحب وبلف وبطلع من حلقتين. تمام، بعد كده الغرزة اللي وراها بدخل فيها وبشتغل حشو، الغرزة اللي بعدها مش بدخل هنا ولا هنا، ولكن بدخل تحت في السطر اللي هو باللون البيج، وبسحب وبشتغل غرزة حشو عميقة. بعد كده الغرزة اللي وراها غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها غرزة حشو عميقة، مش بشتغل هنا ولا هنا، ولكن بشتغل في السطر ده اللي هو التالت من تحت، وبسحب وبشتغل غرزة حشو. هتلاحظوا ان هنا الشغل تحت بعضه زي ما انتوا شايفين مرتب جدا بالشكل ده كده. بكرر الشغل بتاعي، بروح على الغرزة اللي وراها وبشتغل حشو، وبفوت الغرزة دي مش بشتغل فيها ولا اللي تحتيها، ولكن بشتغل في السطر الثالث من تحت بشتغل غرزة حشو عميقة. بفضل مكملة بنفس الطريقة لنهاية الدور.
وصلت لنهاية الدور. اخر حاجة اشتغلتها غرزة حشو عادية واتبقالي غرزتين، فالغرزة دي مش بشتغل فيها ولا اللي تحتها، ولكن بشتغل في الغرزة اللي تحت غرزة حشو عميقة. وبعد كده اتبقالي هنا غرزة واحدة بدخل فيها وبسحب الخيط وبشتغل حشو بالشكل ده. بعد كده بكرر الشغل بتاعي زي ما اشتغلت هنا. ببدأ اشتغل هنا، برتفع سلسلة، بدير الشغل الناحية التانية، وسلسلة الارتفاع مش باجي جنبها ولكن بدخل في اول غرزة وبشتغل حشو. الغرزة اللي وراها حشو، الغرزة اللي بعدها حشو، بكمل السطر كله بغرزة الحشو بالشكل ده لحد لما بوصل لنهاية الدور. فضلت ماشية ووصلت لنهاية الدور، واخر غرزة حشو هشتغلها بسحب الخيط، بشتغلها غير مكتملة لان هرجع للون اللبني، بسحبه وبطلع بيه بالشكل ده. حتى شايفين اطراف الشغل هنا جميلة جدا ومتساوية ومنمقة حتى مع تغيير اللون. تمام. بعد كده برتفع سلسلة وبدير الشغل بتاعي الناحية التانية، وهبدأ اشتغل بغرزة الحشو. سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، بدخل في اول غرزة وبشتغل حشو، الغرزة اللي وراها حشو، واللي بعدها حشو. السطر كله بيكون بغرزة الحشو، وهكمل بغرزة الحشو لنهاية الدور، وهرتفع سطر كمان بغرزة الحشو باللون اللبني. زي ما انتوا شايفين كده انا اشتغلت سطرين باللون اللبني، وهبدأ ان انا اغير اللون بنفس الطريقة. هبدأ اسحب وهرتفع سلسلة وهضير الشغل الناحية التانية، واول غرزة بدخل فيها وبشتغل غرزة حشو، وبعد كده غرزة حشو عميقة. وعرفنا فين بنشتغلها، بفوت الغرزة دي واللي تحتها وبدخل في اللي تحتها. تمام. بعد كده الغرزة اللي وراها بشتغل حشو عادي، الغرزة اللي بعدها مش بشتغل هنا ولا تحتها ولكن بشتغل في اللي تحتها. تمام. وممكن تبصوا عليها من تحت، احنا اشتغلنا هنا فوتنا غرزة، اشتغلنا هنا هنفوت غرزة ونشتغل في اللي بعدها، وهكذا. غرزة حشو عادية، غرزة حشو عميقة، دي الغرزة اللي عليها الدور. وبكمل وبرتفع بالأسطر لحد لما بوصل للطول اللي أنا محتاجاه. فضلت ماشية وكملت وارتفعت بالأسطر زي ما انتوا شايفين كده، ده شكل الغرزة بتاعتنا. وصلت للطول اللي أنا محتاجاه. آخر حاجة اشتغلتها سطر اللي هو بغرزة الحشو العادية وغرزة الحشو العميقة، وسطر فوقيه بغرزة الحشو باللون البيج أو اللون الكاكاوي. تمام. هنبدأ دلوقتي ننظف الخيط الزيادة مع بعض ونعرف ازاي نشتغل الأطراف. أنا هنا قصيت طرف الخيط وهستخدم إبرة التنظيف، وهبدأ أدخل من تحت الغرز في السطر اللي هو باللون اللبني، وببدأ أدخل كده بالإبرة وبداري الخيط بالشكل ده من تحت الغرز. تمام. بعد كده طرف الخيط بقصه بالمقص. هنبدأ دلوقتي نشتغل الشراشيب. آخر طرف أنا قصيته بالشكل ده وهسيبه لأن أنا هكمل الجزء ده شراشيب.
هبدأ كده على نوتة أو كتاب أو قطعة كرتون، وببدأ أجيب الخيط وألفه بالشكل دوت، وبالمقص، وببدأ أقص الأطراف. هيطلع معايا أطراف متساوية بالشكل ده. تمام. فأنا هبدأ أجيب الخيط بتاعي وهبدأ أمسك مثلا 3 خيوط أو 4 خيوط. أنا هعمل 3 خيوط، يعني شراشيب تكون خفيفة شوية بالشكل ده، وبإبرة التنظيف، وببدأ أدخل في الغرز بتاعتي. شايفين الغرز دي كده؟ ببدأ أدخل في أول غرزة أهي، وبسحب الخيوط بالشكل ده، وببدأ أمسك الحلقة كده وباخد أطراف الخيط وبطلعها من الحلقة، وبشد الخيط بالشكل ده. أنا كده تشكل معايا شراشيب بالشكل ده. تمام. طرف الخيط ده بدخل كده وباخده معايا عشان يبقى شكل الشغل مرتب. بدخله معايا بالشكل ده كده. تمام. بنفس الطريقة باخد كمان 3 خيوط، وبروح عند الغرزة اللي بعدها التانية بدخل فيها، بسحب الخيط. انا كده عندي حلقة اهي، ببدأ ادخل جوه وبسحب اطراف الخيط بالشكل ده، وبشد الشغل بتاعي. تمام. وافضل مكملة بنفس الطريقة دي كل الاطراف، ومن الجهة التانية بنفس الفكرة. انا كده ركبت الشراشيب كلها زي ما انتوا شايفين، وانا هنا اشتغلت في غرزة وفوتت غرزة، اشتغلت في غرزة وفوتت غرزة، فاصبح ده الشكل معايا. تمام. بعد كده اخر خطوة هنبدأ ان احنا نساوي الاطراف دي بالمقص. تمام. ببدأ ان انا اظبطها كده وبالمقص بالراحة خالص، وببدأ اساوي الاطراف. احنا كده سوينا الشراشيب بتاعتنا، ومن الجهة التانية برضو بنفس الطريقة زي ما انتوا شايفين كده. وده الشكل النهائي للكوفية بتاعتنا. اتمنى فيديو النهاردة يكون مفيد للتعلم والشرح يكون سهل وواضح. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ومشاركة علشان غيركم يستفيد، واشتراك بالقناة علشان يوصلك كل جديد. بشكركم جدا جدا وبتمنى لكم النجاح والتوفيق. ودلوقتي هتظهر قدامكم على الشاشة موديلات مختلفة لكوفيات بغرز مختلفة تناسب جميع الأذواق، جايز تحتاجيها بعد كده. بشكركم جدا جدا، وإلى اللقاء في فيديو جديد.